السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اللي عجبوه لي فيديو يشترك في القناة، يضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يلحقوا غير جديد. ما تنساوش تدعموني بجيم كومونتير بوركوا با. اللي يحب لي غاتو سور كوموند يدخل في لاباج تاعي سور فيسبوك، غاتو ديدو سور كوموند. واليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا لو بلان دو ترافاي، جبت لكم ان شاء الله طمينه تراديسيونيل اي ريفيزيتي، ومع اللي راكم عارفين قلت لكم عندنا مزيود جديد. جي بروفيتي قلت نوري لكم ثاني هاد لا ريسيت الجديده اللي درتها، ان شاء الله تعجبكم. بون لي زانغريديون كنت تشوفوا ما كاش بزاف. عندي لو شوكولا نوار، جو بريفير شوكولا نوار، فوالا راني قسماتو كاع، دوك نديرو يدوب في البان ماري، فوالا. عندي حلوه الترك، عندي مكسرات كاع الانواع، حمصتهم هكا شويه باش يطلقوا ريحتهم مليح ويجوا شويه كروكون، فوالا. دوك نقسمهم هكا كبير كبير هكا بالموس، ولا تضربوهم بعود الرشته كيما تحبوا، المهم باش يقعدوا يبانوا. وعندي طمينه، فوالا. الطمينه هذه درتها كيما نديروا طمينه، حمصت السميد فورته ومن بعد رميته ديريكتومون، حمصته في المقله غير قليل قليل قليل، النار هاديه باش طيب الحبه بلا ما تنحرق. ومن بعد درت العسل تاعي والمارغارين تاعي، حاجه بنينه، ولا زبده، انا نخدم بلابيل على كل حال. ودرت كيما نقولوا، ما نقدرش نعطيكم لا كونتيتي على حساب السميد اللي عندكم وعلى حساب شحال راكم حابين، فوالا. شوفوا كاش درتها طمينه وخليتها جمدت، خليتها ليله كامله. هاي ليك ليله كامله، ها نقدر نمانيها كيما نحب، فوالا. هاي ليك، فوالا. وعندي هاد لو مول تاع سيليكون، انا عجبني هذا. نتوما الا حبيتو ديروا ديكور ديروا واش تحبوا، انا باش العلا ما تكونش حبه عاليه، ما تكونش كيما نقولوا باسله، ما تقهمش، باسكو فيها الشوكولا، فيها مكسرات، فيها حلوه الترك، فيها الطمينه، باش ما واحد كي ياكل كيما نقولوا حبه خفيفه ظريفه. بصح كاينه حاجه، هاد لا روسيت ما تجيكمش حلوه. ديروا الطمينه مع الشوكولا نوار والمكسرات وردوا لي الخبر، فوالا. دوك نبداو ان شاء الله نفونسيو لي مول تاعنا، نديروا الشوكولا تاعنا الدوب، ونقسموا هذوك بالموس كبار كبار، فوالا. انا شوفوا راني بديت نفونسي في لي مول، فوالا، وتسعفوها، فوالا. طبعوا مليح، لازم تلبس مليح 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 لو مول، فوالا. ولازم تكوني نكوش فين، فوالا. وهذاك الزياده طبعوه لبرا، ومن بعد نعاودو نردوه على الحبه كي نديرو لا فارس، فوالا. فوالا شوفوا هكا، فوالا. نزيد وحده قدامكم، هكذا لازم تاخدو مليح، تاخد لومبرينت، فوالا. وهذاك الزياده طلعوه كاع للفوق وديروا يدكم من تحت هكا، باش هذاك الاخر، باسكو الا خدمتوه فوق لو بلان دو طرافاي ديريكتومون يتعبز المول وما تجيكمش الحاجه شابه. هكذا خلوا له ليسباس بين يديكم باش كي تخدموا تاخذوا لومبرينت تاع المول مليحه، فوالا. حنا دوك واش نديرو، انا دوك نخلط المكسرات تاوعي، هام ليك، قسمتهم كاع بالموس هكا خشان خشان، فوالا. ندير حلوه الترك تاعي كيما نقولوا قد اللي تتلم، ما سافي با دير تتلم باسكو هادو ماهمش حين يطيحوا كيما هكايا. هاي ليك اون مواتشي، هاي ليك صافا، قد 10 ميل بيسك انا هادي شريتها 20 ميل، فوالا. فوالا ها، هذا مكان، فوالا. حنا ماذا بينا كي ناكلو نحسو هاد المكسرات، سي تري تري بون. وكيما نقولوا طمينا ريفيزيتي بريستيج، فوالا. تقدروا ديروها في المولود، تدوها مام العرايس، بوركوا با، فوالا. فوالا ها، ديروا هكا، ومن بعد ترفدوا بلا كونتيتي، اون بتيت كونتيتي، فوالا. اون بتيت كونتيتي تحطوها في الوسط، ما تاخذ لكمش بزاف على كل حال، فوالا. فوالا، وتبداو تردوا هذاك من الفوق، فوالا. تردوا من الفوق، ومن بعد تزيدوا تغطوا واش خص تزيدوا، فوالا. فوالا
يفو بيان اجوستي باش كي ديروا لو شوكولا يجيكم نات. بيان سور كي تكون عندكم زياده نحو. فوالا هاي ليك. دوك انا نديرهم كاع وزيروا باسكو طمينه هديه، زيروا عليها مليح مليح، سقموهم هكا، ديروهم في الكونجيلاتور. كي ديروهم في الكونجيلاتور واحد نص ساعه ولا كي توجد الشوكولا تاعكم وتذوب بيان سور جيبوهم عاودوا كلاصيوهم. دوك تشوفوني كيفاش ندير. فوالا تحبوا تكلاصيوهم بلا فورشيت، تحبوا ديروا هنا الشوكولا وتكلاصيوهم تاني، كل وحده دير كيما يساعدها. هامليك جمدوا الاخرين تاوعنا، انا ما خليتهمش بزاف بصح نتوما خلوهم. شوفوا فوالا واني درت ميم غون. فوالا شوفوا. دوك واش ندير؟ دوك ندير الشوكولا في المول تاع السيليكون. بيان سور تعاودوا تغسلوهم وتمسحوهم. فوالا الشوكولا قلت لكم نوار اللي كنت ذوبتها وخليتها بردت، راهي بارده. فوالا وندير في المول تاعنا تاع السيليكون. فوالا ندير لكم هكا باش تشوفوا. فوالا ديروا هذاك الزياده اللي يخرج من الفوق انفلوبيو ليه التحتاني تاع الحبه بيان سور. فوالا هاوليك نحطوا الحبه تاعنا ونعبزو شويه. فوالا اون بتيت بريسيون باش يطلع زياده. فوالا فوالا ومن بعد هذاك الزياده نديروه لها من الفوق، زيدوا لها منا. بون راني مرمت الحاله. فوالا وكيما قلت لكم انا ما نحبش البرميده تاع الشوكولا. فوالا نغطيها ومن بعد نحي كاع هذاك زياده بلا سباتول. فوالا فوالا هنا لازم نخدم بيدي. فوالا فوالا ونزيدو تاني نمسحوهم بالبابي باش كي يدخلوهم يعاودوا يتكونجيلو باش ديموليوهم. هدايا يتنحنات. فوالا دوك نديروهم كاع هكا ونزيد ندير هادوك لي رون ومن بعد نوري لكم لا ديكوراسيون اللي نديروها من الفوق. فوالا بون الطمينه تاعنا ريفيزيتي درنا لها الشوكولا راهي تجمد باش نزيدو نديرو لها من الفوق اون بتيت ديكوراسيون. فوالا هامليك انا عندي بلا باتا سكر درت هكا راس تاع بيبي ودرت بوي باسكو حنا عندنا طفل. فوالا وانتوما ديروا واش تحبوا. المهم دوك ندير لكم نديروا معاها طمينه تراديسيونيل. فوالا هاوليك السميد كيما اللي خدمت به الاخرى. هاوليك رقيق تاع سبيسيال طمينه ماشي رقيق بلوتو موين. واش ديروا فوروه غربلوه فوروه من الطفوار ديريكتومون ديروه في قماش هكا كبير ولا حاجه سربيته نقيه تاع كوزينه طرشون كيما نقولوا. ديروه يفور كي يفور هكا شويه نحوه من تم ديريكتومون للمقله. حمصوها بيان سور ابتي فو باش تجي هكا وما تجيش محروقه. فوالا ودوك نتوما ديروا لا كونتيتي اللي تحبوا. عندي دي بتيت فلور بور ديكوري، عندي العسل وعندي مارغارين ولا زبده كيما تحبوا. انايا نستعمل لابيل في الطمينه. العسل لا كونتيتي والمارغارين يتبعوا لا كونتيتي تاع شحال حبيتوا ديروا الطمينه. عندي مكسرات انا هادو ما كيما نقولوا حمصتهم باش يكونوا كروكون يعطوا البنه وكسرتهم. تاني كيما درت لهاديك ريفيزيتي كسرتهم كاع هكا بالموس ودرتهم هديه. فوالا درت نوغا تاع مكسرات. فوالا هاي ليك كراميل بلا ما بيان سور. درت السكر على حساب تاني لا كونتيتي تاع المكسرات اللي عندكم. خليتو ابتي فو داب حتى ولا كراميل ما تخلوش حتى ينحرق. خرجته من النار نحيته من النار ما ديروا لا ما لا زبده لا والو. نحيته من النار رميت له المكسرات حركت وفرغتهم فوق البابي. فوالا ولا لا في دي سيلفاك كيما تحبوا. خلوهم ييبسوا دوك نكسروهم باش نديروا بهم نزوقوا بهم طمينه باش هي تقعد كيما نقولوا تراديسيونيل بصح دخلنا فيها شويه مودرن بور شونجي. وعندنا القرفه بيان سور. فوالا دوك واش نديروا حنا دوك نديروا العسل. انا دوك عندي بتيت كونتيتي غير باش نوري لكم. عندي العسل ندير فيه مارغارين. هنايا عندي واحد زوج مغارف ونص تاع مارغارين.
نديرهم فوق النار كي يذوبوا مليح مليح ويسخن مليح مليح، نرمي فيه السميد تاعي لا كونتيتي اللي تشوفوها بيان سور. وهي طمينه كل يوم نقول لكم، زعما لازم نقول لكم باش هي تقعد باللي تقعد شويه جاريه، باسكو كي ديروها في الطبسي قد اللي تبرد قد اللي تعاود تزيد تجمد. فوالا، ونزوقوها كيف كيف ان شاء الله. شوفوا، ودركا نبدا نفرغ بشويه بشويه. فوالا، ندير ونشوف. فوالا، هذه طمينه تراديسيونيل. كاين اللي ميم اللي يحب يديرها النافسه يدير لها كيما هنا في الغرب يديروا راس الحانوت، يديروا للنافسه. سي تري تري بون. بصح حنا هذه تاعنا تاع الجزائر على كل حال. فوالا، نزيد نخلط ونشوف. فوالا، وهذه تحبوا تردوها فوق النار شويه هكا تغلي، تحبوا تخلوها هكا باسكو هذا السميد راه مفور ديجا. بكري كانوا يديروا السميد ديريكت يحمصوه، بصح دركا لا دركا راهم يفوروه باش يجي شويه طري على الطمينه تاع بكري. فوالا، فوالا، انا عندي هكا سي سوفيزون. فوالا، سي سوفيزون. بالك نزيد لها اون كويير با بلوس، ونزيد نحطها فوق النار، ندور خطره زوج. فوالا، ونديروها في لاسيات تاعنا ونديرو لا ديكوراسيون. فوالا، هاي ليك الطمينه تاعنا. فوالا، وهي دو بريفيرونس تنتكل تياد، ماشي بارده ماشي سخونه. هاي ليك الطمينه تاعنا وجدات. شوفوا كيما يقولوا خفيفه ظريفه. فوالا، هذه تاع ريفيزيتي كيما قلت لكم. شوفوا درت لها من فوق ديكوراسيون نتوما كيما تحبوا. فوالا، وهذه تاعنا تراديسيونيل. وزدت انا فيها درت لكم النوغا من الفوق بكاع المكسرات. فوالا، بور شونجي نخرجوا شويه من لوردينير. فوالا، نتمنى ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وكما يقولوا ديروهم في المناسبات تاعكم. واللي تحب لي غاتو سور كوموند، عندي لاباج تاعي سور فيسبوك غاتو ديدو سور كوموند. فوالا، وكما نقولوا الى الملتقى افيك دوطر ريسيت ريفيزيتي ا ما فاسون. سلام.